لا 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 لا، صاير. قبل ما يبدا مقطع اليوم حاب اقول لكم عن شخص businessman اسمه طارق علي. طارق علي شخص يتداول عبر الانترنت له تقريبا 10 سنين، شخص غني عايش حياة الرفاهية وقاعد يوريكم اياها على اليوتيوب. طارق علي يكسب فلوس مرة كثيرة عبر التداول عبر الانترنت، وقاعد يشرح في اليوتيوب طرق كيف تصير غني مثله. فلو حابين توصلون مثل ما وصل طارق علي، ادخلوا على قناته وتفرجوا على فيديوهاته، واهم شيء تاكدوا انكم مشتركين في قناته عشان تستفيدون من الشروحات. رابط قناته والرابط في ال description، لا تنسون تسوون له اشتراك. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايبكم map عربي، واليوم معي ريانز ومحمد او فايروس. يا هلا وسهلا. كيف ارقص؟ كيف ارقص؟ نسيت. يا هلا وسهلا، بالله كيف الرقصة؟ اليوم جايبكم map عربي، ال map من تصميم ليب، اتوقع ان اسمه ليب. yep. جهاز اللوبي يستخدم عندما تريد العودة للوبي الجزيرة، ربما سيساعدك صديقك المتاخر في المرحلة بينما انت انهيتها بالكامل. okay حلو. اصبر، يعني لا لازم نشوف هنا. لازم نشوف يعني مني فائدة صح؟ جزيرة الصيد 12 مرحلة، اكيد اكيد لك فائدة. حبيبي الله، والله التصميم رهيب. طيب والله شوف التصميم مرة حلو ترى، والله خرافي. ها okay تعال المشروب مجاني يا شباب، عازمكم تعالوا. هلا وسهلا، مشروب مجاني عازمكم تعالوا. اي هذا ايش فيه هذا؟ والله على كيفه. خلينا نشوف هنا. هنا وش؟ في اكل مجاني. هذا وش؟ كم طال عمرك؟ ثلج. طيب اوه هنا ايس كريمات وكذا، وهنا مشروب مجاني. ايش بعد؟ اوه اصبر. اوه سمكة. واحد اثنين، هذا واحد الحين. الحين بدينا لغز يعني ولا ايه؟ ما ادري. ابحث عن نفس العنصر الموجود في هذا الدائرة للانتقال للمرحلة التالية. ملاحظة ارقص يزيد سرعة المؤشر. قاعد يسوي. تعالوا تعالوا. اوه واحد لحاله، واحد لحاله. اوه واحد لحاله. okay yep yep. اوبا هلابي. وداك. اي تعالوا خشوا خشوا. لا ساتر والله تصميم بطل والله. okay ياو. يلا الحين رقصتي انا. هلابي. الاوتاد المائية 1 إلى 5، جزيرة الصيف. مشوا مشوا باركور. اوه يا اخي تصميم رهيب. اي مرة اقسم بالله رهيب. 40 50 سم. وش هذا؟ الزبدة ببدا بسم الله. هلابي باركور. لا لا بسيطة بسيطة مرة. هلابي. لا لا easy easy. احس اني ميت والله، اني قايل لكم اني ميت. كلنا الله يسعدك. بسيطة بسيطة. انت بس لحالك. okay هذه مرتين. لا اله الا الله. okay يا رب يوصل. اي الله القموا. ما في مستوى شباب والله، خلصت easy. يا ساتر. هذه البعيدة شباب. شباب شوفوا في المظلة في واحدة بعيدة عن الثانية، هذه أيوة اجلس فيها مرتين بس. لا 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 تكمله تكمله 5 ليفلات عشان لقى جهاز يودي اللوبي. على طول يا رجع ال lobby let's go. الله على طول ما صدق الا الله. وليه وش ذا؟ يا رب يا رحمن. والله يا رب يا رحمن. الوعد وين؟ في اللوبي يا اخوان. الوعد وين؟ بهالدرجة يا اخي انت وقف وقف على الشيء هذا، وقف وقف شوي. وقف والله كنت بقولها. okay القم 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 يا فله، ترجع لورا. ها ارحب يا skeleton، ارحب يا skeleton، شوف ناديتك وجيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. okay هذه واضح انها صعبة شوي، الله يستر. ايه okay هذا شلون؟ الله ياخذ عدو. وقف هذا شلون؟ وقف طحنا. حلو حلو حلو. 3 يو يا ساتر ربنا يستر. اوه الف يسار او يمين. okay هذه كيف؟ هذه كيف اللي عندك؟ يسار يمين يمين. اوه شوف في البداية كان الوضع تمام، حسيت اني لعيب بس هجت الحين. ها ايه هذه لعبتي، هذه لعبتي. يمين يسار. okay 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 خلصت خلصت هذه، خلصت هذه، بقي واحدة. هذه يسار بعدين يمين. تكفى الله. لا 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 تطلع لا تطلع لا تطلع. لا لا الريان الله مو كذا. وش صار؟ يا الله الله. easy عيال easy. هذا راح وصل واحنا قاعدين نحفر. حلو. هذا وش الحين؟ ثاني bandage. خلصت. يلا يا شباب مستوى. مستوى. الله الله. حس ترى وصلت لاخر واحد امت تدري؟ 2000 years later. بكمل level واحد اشوف هذا وشو؟ لان عادي في النهاية احنا راح نتقابل في اللوبي عارف؟ okay هذه كذا. لا والله اصبر يا ساتر عندي صعبة يا عيال. الو اوه okay واحدة واحدة. واحدة واحدة واحدة. طق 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 طق. هذه ايش طيب؟ والله متعة ذي يا اخي. تكفى. لا لا، عدت من جديد. الله، وصلت عند لا. لا لا، come on man، وش السالفة؟ وصلت. وين وصلت؟ فك ال glider، فك ال glider. ايوه تا يا عمري. استوى. يلا 7 سنين. ها يلا شباب، في اللوبي. ها نتواجد ان شاء الله في اللوبي باذن الله. والله يا فارس easy، سهلة، انت تستطيع. انت لا تستطيع. حلمك. هذه حبه حبه. okay، هذه نط عليهم وانت فوق، وانت فوق، وانت فوق عند ال checkpoint. ايوه وقف وقف شوي. الحين فله في دبي. ايوه والاخيرة تكفى. طيب شوف اذا سقعت حاول انك ترجع لورا. okay الله عليه. لا لا، هوب هوب، نط. يا عيني الله عليه، يا عيني يا عيني. اروح هواية هواية. لا ليش وقفت انت؟ ليش وقفت؟ الله عليه. فك فك فك، روح قدام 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 قدام. ايوه يا عمري. خيرا. لا والله اقلبها افلام بعد لما يروق. يا عيال يا عيال. ايه شوف انا الشخصية قاعد تحرك نفسها ال level اللي بعده. عجبتني. قاعد ترقص، ما لي دخل انا. ريان خذيت checkpoint ريان؟ ايوه اكيد. طقها واسقع في السقف على فوق وانزل على تحت. السات السات. ايش يرقص الحيوان؟ يا اخي ما يستحي يا اخي. خلاص عندك كرامة ترى. والله لا امشي، والله لا امشي. بعد اللي تو والله لا امشي. طيب هذه easy بس. طيب خلني اكمل. طيب روح. ياخذ الباركور ممتع ما ادري ليش، بس ان شاء الله انه ما يكون يجلط فوق. يا ساتر. okay زحلقني. زحلطن والله زحلطن. بسم الله. okay هذه قدام. يا ساتر. okay اللي بعده اللي بعده. easy easy easy. يا ساتر. لا لا، ام الضيقه. والله حتى انا زعلقني. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن. ايوه الله عليك. ولا اخر ثنتين، اخر ثنتين. يا ساتر يا اخي ما اطلع. الله عليه. اليسار، الله اليمين. ما يحتاج الاخيرة، ما يحتاج الاخيرة، ما يحتاج. الله الله. لا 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 لا، ايش صاير؟ واي زحلطنا الوضع. اقسم بالله متعه. هلابي يمين بالله متعه. شغل. واي الله. اصبر اصبر باللوبي. ها لا يا الله والله عندنا يقطع ام المتعة، اقسم بالله متعه. فاتتك الشلال يا فارس والله فاتت. نتقابل في اللوبي. دخول بلاش بعد اليوم. فله بلاش اليوم. والله فله بلاش. هلا والله، شو الاخبار؟ ايوه ايوه صح عليك. اخر شيء نط، اخر شيء نط. ها نط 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 طيب. ايش فيك انخرجت؟ ما في شيء ترى. شد حيله. okay خلصنا المكان الاول، الحين نشحن المكان الثاني. بسم الله. حلو. خلصنا بس 5 مراحل يا عيال تدرون؟ طب انا ما عندي سمكة يا عيال. اللي خلص ال map، ما اللي ما سوى skip بعد. اسفل البحر هنا سبونج بوب يا عيال. اوف. طيب عجبتني الرقصة بشكل. اوف شوف كيف الوضع هنا. طبعا لا ينسون انهم يشترونها بكود VSL. اكيد اي حزمه اي شيء. الوضع سباحة هنا. الوضع سباحة. اوه النطه خفيفة. okay ايش صاير؟ ساتر والله سريع مرة. يا عيال ايش مخكم كذا همج؟ طيب ترتيب فوضى. كذا اول مرة نشوف بحر. نستغل ام السباحة. لا في النص الاخيرة، وصلت الاخير والله. هي الاخيرة صعبة يا اخي ما فهمت لها. في النص في النص. الله خلصتها. هي وين اروح بعدها؟ انا مع فارس ما بخلصها. اصبر. والله خلصتها. مستوى مستوى ريان. مستوى يا ريان. مستوى ريان. ها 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 ها. شوف حبه حبه. هلا ابي. يلا بمشي معك انا، راح امشي معك للاخر. مرة اصبر. الله وقفتها لكم. اي لازم المسه تحت. الله الغباء. الغباء. شوف الاحتراف، احتراف يدوم 14 يوم. okay حلو، الحين امسك ام اليمين. okay والله. اوه يمين يمين يا عيال صار. سهلة سهلة. يمين يمين وانا قاعد اوقف عند ذي. بيض الله وجهك. اخيرا جو. الله يا وصلت؟ ابليسك ما شاء الله. كفو. شوف شوف شوف، خليني اعلمك. طيب مو تمشي بس. wow شوف شوف، تسوي كذا بعدين تمشي. الاولى لازم تلصق فيها، okay. الثانية بعدين تلف يسار، بعدين الثالثة تلف يمين، الرابعة يا رب ال zone ما يبلعني، الخامسة تكفى، لا تكفى تكفى وصلني تكفى. اوه يا ساتر ايش صار؟ هلا بيبين بالخرافية. لا لا ال zone لحقني. easy شباب. اي انت عشت انت عشت والله وداني. 19 الصيف 9. اوه 9 ل11. okay هذا وشو؟ هذا لازم تمشي كذا بعدين يمين. لا okay يسار يمين، اصبر في تكمله. لا okay الثانية يا عيال لحد يقعد في النص، يا يسار يا يمين. الثانية خلصت كل شيء انا فوق. اما يعني بس انا وخر. لا ريان تكفى، شلون وصلت هنا انت؟ شو وصلت كذا؟ عينك عينك اذكر ربك. لا انا استغرب يا اخي. انا صرت زبدة. easy easy شباب، easy شباب، مستوى والله مستوى شباب. يبي بالله خرافي، يبي اصبر اصبر وزن وزن. لا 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 مستحيلة ذي، هذا لازم توزن. لا والله فكرة اللوبي خرافية صراحة، بيض الله وجهه. الله يعزك. ما عنده اي مشكلة عادي. الله ال map كله في جهة واللوبي في جهة. هذا شكله شاف مقطعك عرفت وانا موجود عشان كذا. يا تكفى تكفى تكفى، لا توقف لا توقف. ايوه يا شباب مستوى شباب. كيف عدت يا ريان؟ ما خلص اصلا هو. شباب اخلص اللي بعده على طول؟ ايه لا خذ راحتك. واضح انك في اللوبي انت. لا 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 والله اني قاعد احاول. okay وين نروح الحين؟ اوه يا ساتر. جايك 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 جايني عندك. الله يقويك صراحة. الله يقويك انت بعد. okay السات ها اوصيك. هلا ابي تكفى تكفى وصلني تكفى تكفى وصلني. الله السات مو عندي، السات مو عندي. الله خلصنا يلا. لا باقي اصبر. 12 الى 15 صح؟ دقيقة دقيقة انا جاي. لا هذه رقم 12، مرحلة رقم 12 هذه شكلها الأخيرة. اجل خذ لاما وتعال اشحن. والله ال map رهيب اقسم بالله. طريق الانتصار 12. اوه جزيرة الصيد. يلا يلا هذا يلا اخر level. وين اللاما؟ هناك داخل. تشيلها تشيلها. بسم الله. نطة بعدين launch pad بعدين ايش؟ بعدين خلك طاير خلك طاير خلك طاير. لا تفك لا تفك على طول هذا ها. لا وصلت عند الاخيرة. بسم الله. لا تفك على طول ها. okay. هلا ابي يمين بلا متى. وصلت. امو وصلت. yep. ها؟ اوبا. وصل. تعال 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 هناك لسه اتوقع فيه. دقيقة. ها ها. ثانكس سلوم. ها ها ها. والله العظيم شكرا على ال map، اقسم بالله انه رهيب، والله انه رهيب. والله ال map خرافي، بس صراحة زعلت منه بشغله. ربك حاط لك لوبي، حاط لك لوبي، تبغى يحط اسمك بعد؟ افهمها يا اخي. لو انه حاطه والله انه لوبي احترم نفسك، ولا كان لفت نص هذا. والله اللوبي ترى فكرة خرافية. من تقييمك اقسم بالله ال map رهيب. اللي قاهرني شيء واحد بس، مو بقاهرني يعني، احس انه لو عدله بيصير شيء خرافي. كل الليفلات متعلقه بالحلقات هذه ال ring، فلو كانت متنوعة باشياء ثانية بتكون رهيبة رهيبة مرة. فال map اقسم بالله رهيب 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 بشكل ما تصورونه. هنا يشكرني، شكرا لك على ال map الرهيب هذا، وان شاء الله استمتعتوا يا شباب. والله الصراحة والله ال map حلو والله صراحة. والله اي map بيجي نتمنى يحطوا له skip ولا اي شيء ال fire. اي والله انا اتمنى. محمد انت لاعب معي هذا ال map صح؟ سيف على ما اعتقد. ايه هذا لعب انا وياك، وهذا لعبته مع ريان. اقسم بالله المابات رهيبة جدا. فبس هيك مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع يعجبكم. شكرا للشباب اللي كانوا معي، وشكرا ليف على ال map الرهيب جدا رهيب، 12 level لكن كان ممتع. صح انه طولنا فيه بس ممتع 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 بشكل ما تصورونه. يعطيكم العافية على المشاهدة، وان شاء الله استمتعوا بالمقطع. لا تنسون like، اشتراك، كود شوف BSL، قنوات شوف في ال description، وكود ال map في ال description اللي يبغى يلعبه. يعطيكم العافية على كل شيء، واشوفكم على خير. سلام.